Salam alaikum, معكم سناء دولية Ayurveda. Alors Inch'Allah, on va essayer de vous faire des petites vidéos اللي غادي نعاودو نهضرو لكم فيها على الأيurveda. Bien sûr, notre chère clientèle مع الفالورز ديالنا اللي كانوا متابعينا depuis le départ غادي يقولوا mais on a déjà entendu parler على الأيurveda parce que effectivement حطينا بزاف ديال les articles اللي هضرنا فيهم على الأيurveda par rapport à la digestion, par rapport les allergies, etc. Mais quand même, on a une nouvelle clientèle, nouveaux followers اللي ما كانوش معنا من الأول. دونك حتى هما عندهم الحق انهم يعرفوا شويه على الايرغودا. اون سي دي اوسي اننا نقدموا الايرغودا دون نوفيل مانيير. شحال هذا كنا كنهضروا على الايرغودا و طونك لا سيونس دو لا في، مي دابا بغينا نمشيو ان بتي بو بلوس في لي ديتاي. وهذا سي اون فيديو بروميير بور فوار ان شاء الله لا رياكسيون ديالكم باذن الله. Alors, l'Ayurveda, c'est quoi déjà? L'Ayurveda, donc, déjà, c'est la science de la vie, mais l'Ayurveda, c'est la vie même. L'Ayurveda, qu'il y en a partout. C'est autour de nous, c'est l'environnement اللي احنا عايشين فيه. C'est le caractère ديالنا احنا autant que personne. سي الماكله اللي كناكلو، لي كولور اللي كنختارو، لا روتين ديالنا كوتيديان. tout ça c'est l'Ayurveda. Et en plus, l'Ayurveda, c'est une médecine qui existe plus de 5 millions d'années. Donc, imaginez que les produits ayurvédiques authentiques, il faut faire quand même la différence entre authentique et patenté. Chez nous, l'Ilia Ayurveda, on utilise les produits authentiques. C'est pas mon sujet, les produits ayurvédiques aujourd'hui, donc moi, je ne peux pas les confier. Mais les Britanniques, le message, les Britanniques, l'Ayurveda, c'est pas quelque chose qu'on fait aujourd'hui. Là, quand on en a besoin, on a un problème de santé, ou là j'ai des douleurs, ou là quelque chose. Mais une fois que je suis bien, non. L'Ayurveda, c'est pour tous les jours. L'Ayurveda, c'est l'heure de mon réveil, c'est متى كنعس، اشنو كناكل، اشنو مخاصنيش ناكل، شنو نشرب، شنو ما نشربش، واش نقدر ناكل الماكله البايته، واش ما خاصنيش ناكل الماكله البايته. لحقاش on est tous différents l'un de l'autre. انا ديما كنشرح الناس كنقول لهم واخا تكونوا توام هادوك اللي كيتابعوا 100%، منين كنديروا لا كونسلطاسيون ايرويديك ومنين كنشوفوا لو تيب ديالهم ما غاديش يكونوا بحال لحقاش في الايرويدا حتى واحد ما كيشبه الاخر. دونك حتى واحد ما بحال الاخر. كاينين لي برينسيپو اللي هما ما غاديش نشرحهم نيت دابا، مي كاينين الحوايج اللي هما كيتشابهوا بارابور لا ناتور دو لا بيرسون، مي كيبقى شاك بيرسون اي اونيك بحال البصمه ديال الصبع. Donc le principe de l'Ayurveda, c'est la santé, c'est d'être bien. Et la santé, elle est tellement élaborée dans l'Ayurveda que ça devient holistique. بالنسبه لي ثيرابوت دايوغ الناس اللي جاو عندنا كيكونوا كيحسوا بهذاك الفيل، هذاك الاحساس ديال سي بلوس كو جوست ان تريتمون ولا جوست اون ثيرابي ولا جوست ان مساج. مي خلينا نهضروا شويه على الأيurveda. الأيurveda déjà se base sur les 5 éléments. Les 5 éléments اللي هما l'eau, الماء, le feu, العافيه, la terre, الارض, l'air, les rois, ou l'espace. C'est tout ce qui est autour de nous. Et d'ailleurs, avec le logo ديالنا, donc les couleurs اللي كتشوفوا, ça reflète هاد les éléments هادو. هاد les éléments كيخدموا مع بعضياتهم. والطريقه باش كيخدموا مع بعضياتهم في شاك كور هومان هما اللي كيديروا لا ديفينيسيون ديال ولا لو كاركتير ديال هاد لا بيرسون. لحقاش فاش هاد لي زيليمون كيتجمعوا مع بعضياتهم يكري دي سينرجي. هاد الانرجي اللي حنا كنعبروا عليهم في الايرويدا اوتون كو دوشا. في الايرويدا كاينين 3 ديال لي دوشا اللي هما نقولوا لي جيرون ديال لو كور هومان. كاينه كافا،
دونك انا غادي نحاول نقول لهم بالتسلسل الزمني. دونك كافا لحقاش هي اللي كتكون عندنا بلوز الفي في ملي كنتولدوا حتى كنكبروا. كافا سي لو، كافا سي لا لوبريكاسيون دو كور. دونك هو هذاك اللوبريكاسيون اللي عندنا في الجوينتس. كافا سي هي الصدر، دونك فاش كيكون عندنا ضربنا البرد ولا فينا رواح، هذاك الليكيد سي كافا. وكافا كت سي انتريسون بور باش نكبروا النمو، سي تري امبورطون. ensuite كاينه بيتا. بيتا سي لو فو، بحال تقولوا 90% فو مي فيها شويه ديال لو. C'est juste pour équilibrer. Donc, Pitta, c'est tout ce qui est transformation. C'est transformation des sentiments, transformation de ce qu'on mange. كناكلو الماكله ça se digère، اللي كيمشي للدم، اللي كيمشي للفات، اللي كيخرج لي ديشي، c'est une transformation. كتجينا اون نوفيل، كنكون بوتيتر نوتر، بوتيتر فرحان، ما نقدر نسمع اون نوفيل اللي غتعصبني، اللي غتخليني نبكي. سي اون ترانسفورماسيون دو سونتيمون. Pitta, ça gère aussi le système digestif. Le feu, c'est aussi Agni. Donc, Agni, c'est le système digestif. Mais on parlera de ça, Inch'Allah, une autre fois. وعاد كاين في الاخر Vata. Vata, c'est le mouvement. Vata, c'est l'air. Donc, Vata, ça contrôle les mouvements du corps, tout ce qui bouge. رموش العين وحنا كنهضروا، الشفايف اللي كيتحركوا وانا كنهضر معكم دابا، يديا ملي كنتمشاو. وفاتا كتكثر في الاخر، نقدروا نقولوا ابخي لي كارونتين ان بو بحال هكاك. هذاك الشيء باش الواحد كيوليو عنده المشاكل ديال لي دولور، المشاكل ديال لارتيكولاسيون ايتترا. اللي خاصنا نعرفوا ان هاد لي دوشا كيتبدلوا في العمر ديالنا، مي كيتبدلوا او كور دو لا جورني وكيتبدلوا او كور دو لاني. باغ اكزومبل لا سيزون دابا البرد، دونك الخريف ليفير، هما لا سيزون ديال فاتا. دونك الفاتا كتكثر، دونك سي بور سا كون كومونس افوار بلوس دو دولور في ايامات البرد. Et durant la journée aussi, le صباح العشية. C'est pour ça que كنقولوا ان الايرويدا ça gère le quotidien de la personne. هذاك الشيء باش ملي كنديروا une consultation on parlera ça plus en détail la prochaine fois ان شاء الله. مي كنقولوا للناس انت خاصك تفيق في هذه الوقيته، خاصك تنعس في هذه الوقيته، خاصك تاكل في هذه الوقيته، لحقاش منين كنديروا une consultation ayurvédique كنقدروا نعرفوا déjà Anna c'est qui autant que personne et que être humain autant que corps. Donc ملي كنعرف انايا شنو هما لي زيليمون اللي كيتحكموا ولا لي زينيرجي اللي كيتحكموا في لو كور ديالي، كنولي كنفهم اكثر علاش انا دغيا كيجيوني لي بروبليم ديال الهضم، علاش انا عندي لا كونستيباسيون، علاش انا من لو جون اللي كنتعصب دغيا الوغ كو دو ناتور ما كنتش كنتعصب دغيا، علاش وليت ما كنقدرش نعس، علاش كنفيق في نص الليل وما كنعرفش نعاود نرجع نعس ايتترا. دونك كنفهم علاش ديجا انا عندي هادشي. ملي كنفهمهم بارابور لا ناتور ديال لو كور دو لا بيرسون كنقولوها كيفاش خاصك تعيش. دونك ملي كنعرف انا كيفاش خاصني نعيش ولا عندي لو كونترول sur mon corps, donc je peux faire d'une sorte à ce que انا نكون en bonne santé، نكون parfait ولا نحسن الحياه ديالي، لحقاش وليت كنعرف شكون انا، وليت كنعرف شنو اللي كيضرني، وليت كنعرف شنو اللي كينفعني، وليت كنعرف كيفاش خاصني نعيش ولا الموضوع في يديا. دونك ما غاديش نطول اكثر من هكذا. هذه سيتي جوست اون بيتيت فيديو اللي بدينا بها. ان شاء الله لي زوتر فيديو غادي يكونوا مع نوتر شير جيرونت بهية. ان شاء الله غادي نحاول ندخل معنا حتى لو ميدسان ولا لو كونسلطون ايرويديك، مي غادي يكون لو بروبليم ديال اللغه، مي غادي نحاولوا نكونوا مع بعضياتنا باش نديروا لا تراديكسيون، وغادي نحاولوا نديروا لكم دي فيديو اللي نتوما محتاجينهم. دونك بليز شوفوا لا فيديو وقولوا لنا شنو الراي ديالكم في الموضوع، شنو المواضيع اللي تبغيونا نهضروا عليها، شنو المواضيع اللي تبغيونا نشرح لكم بزاف. ما نكرهش تقولوا لنا حتى واش سي بون بور لا لونغ كنخلطوا هكا فرونسي عربيه، اسكو اون دوا فير بلوس ديفور نديرهم بالدارجه ولا ف
بليز حطوا لي كومونتير ديالكم وحنا غادي نصنتوا لكم ان شاء الله ونعطيكم اللي نتوما محتاجين له.